السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. هنركب في هونداي جيتس ساوند سيستم كامل، هونداي جيتس 2009. ده الستاند القديم. تمام. طبعا هنحوش الستاند عشان هنعمل واحد خشب بدل ده. تمام. هنركب عليه 6 سماعات، وده الكاسيت القديم بلاك فيليوم. طبعا هنغيره وهنركب كاسيت بايونير مع 6 سماعات. تمام. ده الكاسيت اهو. وده الساوند اللي هيركب، ده طقم، وده التاني، وده التالت. 3 طقم سماعات كينوت 700 مع كاسيت بايونير 4150 مع الجي ام النكماشي 3000 واط. ده اول مرة اركبه الجي ام ده يا جماعة. جي ام نكماشي او نكماشي 3000 واط. يبقى هركب 3 طقم. وده الخشبة اللي هنعملها، خشب اكليريك، يعني خشب عليه طبقة لمعة كده، يعني مش محتاج انك تحط مكت، ويبقى سهل لو في التنظيف لو انت بتحب تنظف على طول الستاند يبقى ده انضف. المكت اللي ممكن يلم تراب معاك. تمام. بس مش بينفع في كل العربيات طبعا، لان في عربيات بيبقى لازم تحط مكت عشان تملى الفراغات. تمام. ده الساوند. فدي عشان هاتشباك هينفع ما فيها الخشب اكليريك. تمام. ده الكاسيت البايونير 4150 بلوتوز. وده الجي ام النكماشي. وده الجي ام 3000 واط النكماشي A4. تمام. وده 3 طقم سماعات كينوت 700. ده الستاند اهو. فتحنا كمان مكان البنوزة بتاعت الستاند القديم عشان خاطر الستاند يبقى قاعد مكانه كويس. وده الستاند اهو بعد ما خلص. ركبنا 6 سماعات من غير وشاش بالعافية عشان للأسف الستاند بتاع العربية دي صغير، يعني انا معرفش جبتهم ازاي بصراحة. 6 سماعات دول في الستاند. تمام. 6 سماعات في هونداي جيتس 2009. 6 سماعات كينوت 700. تمام. اهو راكبين بس طبعا من غير وش. ودي الاسلاك. طبعا ده سلك حجازي 7 متر مع الارسيل الادريان، والارسيل برضو دوت 7 متر، يعني يوصل معاك مرتاح وعملي. دي الوصلة العملية. تمام. اللي تشتغل معاك وتقعد معاك فترة طويلة. نشوف بقى الكاسيت ومشتملات الكاسيت. تمام. فيشة وريموت والمايك بتاع المكالمات. وبصراحة اجمل حاجة في الكاسيت ده ان هو بلوتوز. البايونير البلوتوز بتاعه محترم ويشغل اغاني وليه ابليكيشن على النت. تخش على النت على جوجل بلاي وتنزل ابليكيشن البايونير، تعالى توطن من الموبايل. يعني بصراحة حاجة محترمة. هو اعلى كاسيت عامة يعني، وانضف كاسيت البايونير في العالم كله. تمام. دي هنا وصلات الصب، واحدة صب وواحدة صوت. طبعا احنا هنشتغل على ايه؟ على الصوت. وجاك المايك. ودي وسط عيبود تحت بعضهم وفيش الكهرباء والصوت. تمام. نوصل الاول السلك الحجازي والارسيه ونركب. تمام. ده الجي ام بقى اهو زي ما انتم شايفين A4 جي ام A4 نكماشي 3000 واط. 3 فيوز طبعا، 4 مخارج، وهنا 2 ان وواحدة اوت. ارسي 2 ان وواحدة اوت اهو.
عشان تعرف تتحكم في، يعني هو بصراحة الجيم ده كويس على فكرة. لما جربته وركبته الجيم كويس، يمشي مع السماعات اهو. ومعاه 3 فيز بردك احتياطي كده، وده الضمان بتاعه اهم حاجة، ضمان لمدة سنة. يلا بقى نجرب الصوت بعد ما ركبنا الساوند. ركبنا عدة الصوت في العربية الهونداي جيتس، تمام. الكاسيت البيانير 4150 مع الجيم الناكاماتشي 3000 واط، والسماعات الكينوود 6 سماعات كينوود 700. معانا صاحب العربية عشان نشوف رأيه ايه في السماعات والكاسيت. استاذ منتصر، ايه الاخبار؟ ايه الاخبار يا استاذ؟ تمام زي الفل يا باشا. ايه رايك في الكلام اللي احنا عملناه ده؟ والله يعني تسلم ايدك. والكاسيت يعني البيانير ده كاسيت محترم بصراحه، عندك كاسيت شفته. والجي ام ده قوي يعني نضيف. وفي بلوتوز الكاسيت. ايوه الكاسيت فيه بلوتوز والمايك اهو. المايك وكل حاجه بلوتوز وريموت، كل الامكانيات فيه. وكمان سيديات لو عايز تركب سيديات براحتك. تمام. ايكولايزر عشان تظبط. والسماعات اللي هي 700 اللي ركبناها ورا. انضف سماعات شفتها بصراحه. ورا هي راكبه، مركب 6 سماعات. والجي ام كمان راكب كمان عشان اركب سب ويفر او سماعه تاني يعني بازوكا. كمان شويه هيقوموا هما الاثنين. تسلم ايدك يا استاذ. قالوا لك انت ما كناش عرفنا نعمل ده كله يعني. حبيبي يا باشا. حبيبي يا عم حماد. مبروك عليك. الله يبارك فيك يا باشا. وده كان عدد الصوت في الهونداي جيتس. كان معكم حماده دي جي.